فين يا ابني في القرف اللي احنا عايشين فيه، واحنا مش هنعرف نعيش في البلد خالص. الله، انت مين انت يا عم اللي بتخاف؟ اضحك يا اخوي. ده احنا كده نطلع احنا الاثنين ده. تعال يا اخوي. انت باشا كده اللي بتخاف ده. انت كده اللي بتخاف. لا انت اللي بتخاف. انت اللي بتخاف.